C'est vrai, tout au long du stage، معناتها الجمعة اللي فاتت كلها عانينا برشا من l'état grippal، نقول صعيب شوية الثمانية او تسعة ملاعبيه، donc حتى au niveau de l'entraînement tout au long de la semaine ما خدمناش ياسر. On était un peu خايفين برشا على الملاعبيه qui sont un peu vidés على المستوى البدني، les ressources نتاعهم ما فماش. شفتوا معناتها يوسف فلاحي خرج او حتى انا كيف ابعدوا عليا انا نعديكم. Donc على كل on a su gérer. معناتها شكر كبير للاطار الطبي اللي قام بواجبه كما ينبغي واكثر مما ينبغي في النقطة هذيا. Bon، نرجعوا للماتش. الماتش c'était un début نتاع une nouvelle compétition، 14 ماتش صعاب برشا. C'est une étape باهيه تعديناها الحمد لله، معناتها sans dégâts، خذينا 3 points تاعنا. Gagner ce match ما يعنيش ان نمنعوا، ولا قدر الله لو ما ربحناش الماتش زاد ما يعنيش ان باش نمشيو في zone خايبه، مازال بكري برشا. C'est une compétition طويلة contrairement معناتها peut-être لل play-off اللي ثم ستة جمعيات، نحن ثمانيه، يعني 14 matchs، c'est trop، c'est beaucoup de matchs. Donc يلزمنا ناخذوا le maximum de points، يلزمنا ناخذوا حذرنا على جميع المستويات. Y aura des jours هكا باهين باش نربحوا، y aura des jours خايبين لا قدر الله، ان شاء الله لا نحن، لكن ça ne sera pas facile. اليوم شفنا متلاوي très belle équipe en place، معناتها عملت لنا une première mi-temps محترمه جدا. Ça explique، يعني شوف un entraîneur كي يبدا جديد ديما l'empreinte نتاعو تظهر معناتها من الاول، معناتها surtout les joueurs، تحس l'empreinte نتاع قيس في ال première mi-temps موجوده. من بعد avec le temps les joueurs يبداو نرجعوا les mauvais réflexes، peut-être ينساو شوية ce qu'ils ont travaillé. C'est général، هذا ماهوش مشكل. نحن on était bien، on était patients حتى للاخر. وقت اللي نحن en difficulté الاولاد se sont très bien donnés. اليوم ما لعبناش un très bon football، الحق ما نكذبوش على رواحنا، ما لعبناش un très bon football، ما لعبناش اللي كما يلزمنا نلعبوا، كما متعودين نلعبوا في المدة الاخرى. Bien sûr اسباب كما قلت انت من الاول مراد، ثم شوية نتاع مرض وما كانوش الاولاد fraîches وما كانوش au top sur le plan physique. Il nous a manqué زاد les deux joueurs créatifs نتاعنا اللي هما ابراهيم وفلاحي، donc هما les joueurs اللي ils débloquent les situations، les joueurs les plus techniques اللي عندنا ما كانوش موجودين. Donc on a joué sur d'autres facteurs للماتش هذايا. صبرنا، harcèlement باهي، ال porteur de la balle ديما ديما harcelé. La preuve يظهر اللي كان صدقني ربي zéro occasion للمتلوي à part les balles arrêtées bien sûr، واللي ما مسوهمش مسيناهم، on était là. على كل grosso modo c'était un bon match، 3 points باهين، ما يوليو باهين برشا الا ما نكملوهم بالماتش الجاي، خاطر في ال phase هذيا peut-être entamée كي نحسبوها الحسبة ب les deux matchs تجي باهيه برشا، معناتها الماتش يجيب اللي بعده. ان شاء الله كل deux matchs نعملوا le maximum de points فيهم، 4 à 6 points ان شاء الله.